السلام عليكم ورحمة الله. إذا الحصة اليوم غادي نشوفوا logiciel et domaine d'application de l'informatique. L'informatique, المعلوميات، et logiciel et domaine d'application de l'informatique هما اللي بالعربية البرامج ومجال تطبيق المعلوميات. برامج وبرامج ولا بروغرام اي لوجيسيال. بروغرام هما البرامج ولي لوجيسيال هما ولا برنامج ولا برامج بالجمع. Un programme informatique est un ensemble d'instructions, actions, opérations, ordres, etc. bien ordonnées, destinées à être exécutées par un ordinateur. Donc, un programme يعني برنامج معلومياتي هو واحد المجموعة نتاع الأوامر تيكونوا إما هاد الأوامر دي زاكسيون مثلا بلا سوري دي زوبيراسيون يعني فيهم لي كالكول لوردر إتسيتيرا bien ordonné بترتيب destiné à être exécuté par un ordinateur. إذن هاد les instructions تيكونوا destinées pour exécuter par un ordinateur. يعني الأورديناتور هو اللي يقوم بهاد العملية الأوامر. وبالتالي نشوف مثلا هنا هاد الصورة في الشاشة في الإكران نتاع لي زورديناتور اللي كاين تما. هنا كاين عندنا سورت دو بروغرام يعني كيتسمى هو البرنامج، والشخص اللي خدام تيبرمج كيتسمى مبرمج ان بروغرامور. إذن عندنا ان بروغرامور سي لا بيرسون qui fait un programme. Tandis qu'un logiciel est un ensemble de programmes relatifs au fonctionnement d'un ensemble de traitement de l'information. إذن دابا عرفنا أشنا هو البروغرام والبرنامج. دابا لوجيسيال ولا برنامج هو مجموعة برامج relatif le fonctionnement d'un ensemble de traitement de l'information. إذن البروغرام عرفناه واللوجيسيال هو مجموعة نتاع برامج. مثلا هنايا عندنا هو مثلا ان سي دي روم اللي فيه يعني ان لوجيسيال. انواع البرامج لي تيب دو لوجيسيال. لي لوجيسيال فيهم دو تيب. كاين لوجيسيال دو باز هادو هما كي سير لو فونكسيونمون دو لورديناتور، وكاينين لي لوجيسيال d'application. وهاد لي لوجيسيال d'application pour la réalisation d'une tâche précise. إذا لي لوجيسيال دو باز هما لي ديستيني l'ordinateur يعني اللي يخدم بهم l'ordinateur، و لوجيسيال d'application هما ديستيني l'utilisateur يعني المستخدم هو اللي كيخدم بهم pour réaliser une tâche précise. إذا نجيو دابا للمجموعة الأولى اللي لوجيسيال دو باز. شنو هما لي لوجيسيال دو باز؟ Ce sont des logiciels qui permettent d'exploiter l'ordinateur. مثلا pour démarrer l'ordinateur يعني l'ordinateur كيف حطيناه كماتيريال يعني شكون اللي غادي يخدموه لي لوجيسيال دو باز يعني البرامج الأساسية. gérer les périphériques هما اللي تيديروا لا جيستيون نتاع الملحقات لي بيريفيريك بحال السوري الكلافيي موديم وانسي بسويت. لا جيستيون ديالهم كيديروهم لي لوجيسيال دو باز. جيري لا ميموار ديك لا ميموار اللي كاينه في الاورديناتور شكون اللي بيدير لها لا جيستيون ديالها؟ سي لوجيسيال دو باز. هاد لي لوجيسيال دو باز sont appelés aussi système d'exploitation. Ce sont les logiciels de base ou là les systèmes d'exploitation. On va les OS en anglais, Operating System. Sans un logiciel de base, l'ordinateur ne peut pas démarrer. يعني l'ordinateur ما يمكن ليهاش démarrer تشتغل بلا logiciel de base, بلا système d'exploitation. الجمعة الثانية هما لي لوجيسيال دابليكاسيون. لي لوجيسيال اللي كيستعملهم ليتيليزاتور المستخدم.
Ce sont des logiciels qui permettent de traiter des tâches particulières et utiles. هما les logiciels d'application اللي كيديروا واحد la tâche précise particulière et utile. مثلا بحال calculatrice نتاعت اللي كنعرفوها كلنا يعني pour faire des calculs يعني c'est une tâche. الوورد مثلا c'est pour faire des traitements de texte. Il y a une tâche معالجة النصوص. الفوتوشوب مثلا معالجة الصور وانسي دو سويت. Ce sont des tâches précises يعني ما يمكنش الوورد يدير معالجة مثلا ولا تريتمون تاع لي فيديو لأنه هو لا تاش بريسيز ديالتو هي تريتمون دو تكست فقط. طوندي كو مثلا الفوتوشوب سي تريتمون مانيبيولاسيون تاع لي زيماج. إذا هاد لي تاش كاين كنا تيتقسموا ديسيني يعني اون تاش تقدر تكون pour dessiner application de dessin بحال الفوتوشوب. écrire application d'édition les logiciels d'édition يعني نتاع التحرير يعني النصوص بحال الوورد. jouer des applications de jeu. وكاينين دو تيب d'application. إذا هاد لي لوجيسيال d'application فيهم دو تيب. إذا كاين application outil يعني أدوات. هما ce sont des petites applications qui servent comme outils de calcul. مثلا بحال البلوك الكالكولاتريس ولا نيتواياج دو بي سي بحال سي كلينر مثلا. سي ان لوجيسيال اللي تيدير نيتواياج تيدير ديفراغمونطاسيون تيدير يعني تصحيح الاخطاء اللي كاين مثلا في الاورديناتور. هادو ادوات. والبلوك نوت مثلا pour prendre des notes يعني البلوك نوت هو ان ايديتور كلاسيك ماشي بحال الوورد لان ما يمكنش نديرو فيه لا ميزون فورم نديرو فيه لاسيرسيون مثلا تاع لي طابلو ولا لي زيماج ولا يعني ان ايديتور كلاسيك بلوك نوت سي ان اوتي. وكاينين لي زابليكاسيون دو تريتمون. لي زابليكاسيون دو تريتمون هما ce sont des applications de grande taille comme traitement de texte بحال كيف قلنا الوورد. traitement d'image بحال Photoshop. traitement de vidéo مثلا بحال الادوب بريمير etc. دريم ويفر مثلا تاع كرياسيون دي سيت ويب ainsi de suite. نعطيو دابا دي زيكزامبل قبل النهايه وغادي نقولوا مثلا اكزومبل لوجيسيال. لي لوجيسيال كاين عندنا لي لوجيسيال دو باز اللي قلنا هما اللي تيخدم بهم الاورديناتور بحال الويندوز نتاع شركه مايكروسوفت. الماك او اس نتاع شركه ابل بوغ لي ماكينتوش. لينكس هذا راه هو باش يخدموا لي هاكر. سي ان لوجيسيال اللي هو غراتوي ستابل فيابل. و لي لوجيسيال دابليكاسيون بحال كيف قلنا الوورد فوتوشوب دريم ويفر اكروبات يعني الريدر ولا الرايتر. بزاف كاين لارشيكاد لوتوكاد. سو سون دي لوجيسيال دابليكاسيون اللي كيابليكيهم ليوتيليزاتور سولون سي بوزوان على حسب الاحتياجات ديالو هو. الثانيه هنا النقطه الاخرى غادي نهضروا عليها دابا هي دومين دابليكاسيون دو لانفورماتيك. شنو هما لي دومين دابليكاسيون دو لانفورماتيك؟ كاين برومييرمون لو دومين دو لا ميديسين. هنا كنستعملوا لانفورماتيك ولا الماتيريال انفورماتيك. لانفورماتيك اون جينيرال دون لا ميديسين سي بور دياغنوستيكي دون مانيير بريسيز مثلا في لابوراتوار في يعني الادوات اللي كيديروا بهم سكانير يعني باش يجيب دي دياغنوستيك اللي هما بريسيز غادي تيديرهم لانفورماتيك. كيتستعملوا كذلك في لي ريشيرش سيونتيفيك. لي ريشيرش سيونتيفيك مثلا فير دي سيمولاسيون فيرتويل ا دي فينومين اوبسيرفي دون لا ناتور. هنايا النموذج الاحسن واحد هو نهضر مثلا على النازا اللي كتصيفط دوك الالات الانفورماتيك بالصواريخ اللي كيطلعوا ويديروا لا ديكوفيرت نتاع لي دوطخ بلانيت مثلا لا لون لا بلانيت مارس
ou ainsi de suite. Donc ce sont des recherches scientifiques. L'enseignement, par exemple, l'enseignement c'est pour faciliter la didactique. يتسهل عملية التعليم والتعلم بواسطة هذوك الأجهزة مثلا بحال الداتا شاو وانسي دو سويت. وأخيرا وليس آخرا la sécurité de l'information، حماية المعلومات من يعني من الضياع ديالها، من لي فيروس، من لي هاكر، من وانسي دو سويت. إذن هذا خلاصة نتاعت الحصة الأولانية تاعت اليوم، وغادي ندوزو إلى ديسكسيون إن شاء الله.